الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل صلاة وأتم تسليم. صلوا عليه وأكثروا من الصلاة والسلام عليه، فعنه قال: أكثروا من الصلاة علي ليلة الجمعة ويوم الجمعة فإن صلاتكم معروضة علي. وهذا من حقوقه عليه الصلاة والسلام أن نكثر من الصلاة والسلام عليه. أحباب الكرام، وصايا النبي صلى الله عليه وسلم وصايا عظيمة لها أثر عظيم على حياة المسلم، ومن ذلك ما روي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم بثلاث: صيام 3 أيام من كل شهر، وركعتي الضحى، وأن أوتر قبل أن أنام. 3 وصايا عظيمات نقف وإياكم على الوصية الأولى منها: صيام 3 أيام من كل شهر. قيل أنها الأيام البيض 13 و14 و15 من كل شهر، وقيل أنها مطلقة، أي 3 أيام مطلقة من الشهر، سواء في أوله أو في وسطه أو في آخره. وهذا من الصيام ذو الأجر العظيم، لأن الحسنة ب10 أمثالها، فصيام 3 أيام من كل شهر والمحافظة على ذلك يعدل بإذن الله صيام الدهر، صيام السنة، كما أخبر بذلك الصادق المصدوق صلوات ربي وسلامه عليه. وقال عليه الصلاة والسلام: ألا أخبركم بما يذهب وحر الصدر؟ صوم 3 أيام من كل شهر. والوحر كما تعلمون نوع من الزواحف، أشبه ما يكون بالوزغ أو السحال، يشاهد غالبا في المناطق الجبلية. يمتاز هذا الوحر بخاصية الالتصاق. أما وحر الصدر فهو كل ما يلتصق بالقلب من غل وحقد وضغينة وحسد ووسواس وشهوات وشبهات وغير ذلك من أمراض القلوب، حمانا الله وإياكم منها. فصيام 3 أيام من كل شهر والمحافظة على ذلك يذهب بإذن الله ما يجد الإنسان من وحر الصدر. وهنا فائدة عظيمة ذكرها ابن القيم رحمه الله عن فضل صيام الأيام البيض. قال أن من صام الأيام البيض لا يعتل، أي لا يمرض بإذن الله. لماذا؟ وجدوا الآن طبيا، وهذه حقيقة علمية، وجدوا أن الدم يهيج في 13 و14 و15 من كل شهر، وأن هذا الهيجان كهيجان البحر، فإذا هاج الدم ووافق إمساكا صياما عن الطعام والشراب صح العبد بإذن الله، وإن وافق أكلا وشربا اعتل ومرض العبد، فسبحان الله. ويظهر والله أعلم المراد بالأمراض هنا الأمراض المزمنة الفتاكة، وليست بالأمراض الموسمية العارضة. فلذلك تجدون أحباب الكرام أن وصية النبي عليه الصلاة والسلام لها أثر عظيم على قلب الإنسان، على صحته وعافيته، على علاقته بربه. فلنحافظ على هذه الوصية العظيمة، ولنوصي بها الأحباب والأبناء والأزواج، عسى أن ينفعنا الله بها في الدنيا والآخرة. وها نحن وإياكم في شهر عظيم، وهو شهر ذي القعدة من الأشهر الحرم، والأشهر الحرم تعظم فيها الحسنات والسيئات، فينبغي للمسلم أن يتزود من الأعمال الصالحة في هذه المواسم الفاضلة، من صيام وصدقات وقراءة للقرآن وأذكار وما إلى ذلك من أعمال البر التي لا تخفى على شريف علمكم. وها نحن مقبلون بإذن الله الأسبوع القادم على الأيام البيض، فاحرصوا على صيامها، فالأيام ولله الحمد باردة ولا يوجد تلك المشقة والتعب. ومن لم يستطع فيذكر بها أحبابه عبر برامج التواصل، فالدال على الخير كفاعله. نسأل الله عز وجل أن يوفقنا لكل خير. واعلموا أن التمسك بسنته عليه الصلاة والسلام ووصاياه من تعظيمه بأبي هو وأمي، أن نطيعه فيما أمر، نصدقه فيما أخبر، نجتنب ما نهى عنه وزجر، وألا نعبد الله إلا بما شرع عليه الصلاة والسلام. جعلنا الله وإياكم من المعظمين لسنته
والمقتفين لأثره، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. هذا والله أعلم. صلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.